إذا نزل القضاء محتما خسفت نظارته بحد مهندي فأتاه يعثر في المصيبة عمه دام الفؤاد وحزنه لم يبرد أبني عز علي ذبحك ظامئا نفسي فداؤك من ربيع أغيدي وإلى المخيم عاد يحمل قاسما يبكي ويندب راح قاسم من يدي فأتته رملة بالدموع وبالأسى تبكي لبدر بالصعيد ممددي ولدي ولدي حبيبي يا مناي فجعتني وعلى مصابك جذ حبل تجلدي. الأم لا تفقد ولد شي تقول فلأندبنك ما حييت بلوعة وعلى مصابك يا سليل محمدي والله يا عم لو تخلوني على هواي لا روح للي معفرين بجانب الماي من دم نحرال اخذوا بشمالي ويمناي واصرخ يا عم الخيل حاطت بالصياوي زينب يا عم اشهل عرس لك شر علينا هيهات قلبي يبتشر والبس الزينة ليش يا سكنة وشايل الراية على الشريعة معفرينة كيف نتحلى وبالفضل مقطوع ليد أوالي أوالي قولي يا عم الكافلي ينهض بهمة يستنهض أولاد أخوته وأولاد عما يزفون جاسم بالهنا وينكشف همه ما يصير شاب مدلل الزفة نساوي من عادة العري استمشي خلفه ولا وتزفه بزينة على جاري معتاد وانا يا عم معرسي من دون لعبان مكسور قلبه وينظر عمامه مطاعي بالله دخلوني اشق الجيب وانوح العريس ذوبني وخلى القلب مجروح شاف الهنا وعمي عالج طلعة الروح وحسين مكسور الظهر ما عنده معي